جبل طارق إسبانيا فرح العروخ باللقب يثير الغضب البريطاني خلفت احتفالات إسبانيا بفوزها بكاسي أمم أوروبا مشاكل سياسية إذ اختار لعبو الفريق الاحتفال بفوزهم بأداء شعارات وأغاني لا تخل من تلميحات سياسية وعلى الخصوص عبارة جبل طارق إسبانيا من قبل اللاعبين وسط الجماهير بمدريد أمس الاثنين واحتفال لعبو المنتخب الإسباني في شوارع مدريد أمس الاثنين بعد فوزهم ببطولة أوروبا للومام يورو 2024 بأداء أغنية جبل طارق إسبانيا التي كررها اللاعبون في مناسبات عديدة وبذعم من الجماهير وكان اللاعبون أنفسهم هم من رددوا هذه العبارات في مناسبات عديدة خلال رحلة الحافلة إلى وسط العاصمة الإسبانية وقبل سؤوضهم إلى المنصة الرسمية التقطت كاميرات البد صور رودري إلى جانب لمين يامال وهما يقفزان ويصرخان جبل طارق إسبانيا في وقت لاحق على المنصة الاحتفالية نفسها كان مراطة من بدأ الترنيمة التي انضم إليها المد الأحمر بأكمله في الشوارع لن تكون هذه هي المرة الوحيدة إذ صرخ رودري لعب مانشستر سيتي بمفرده مرة أخرى عندما أخذ المايكروفون من مراطة سيد الحفل ليجعل جماهير الأروخة ثقفز مرة أخرى اشتركوا في القناة